للفقراء؟ صلاة محمد سعاد خانم تحكي؟ طالما حلفتيني يا فوزية رح أقول لك. مزبوط، هذا الشغل كراء بده يروح للفقراء وطلاب العلم. وليش ما قلتي لي؟ ليش أنا شو ناقصني لساعد الفقراء؟ والله أنا قلت إنه أنتوا عليكم دينة وما بتقدروا تساعدوا. وشو عليه؟ أنا كمان بساعد الفقراء. ليش شو بني أنا؟ ليش خبيتي علي أم زكي؟ والله يا فوزية مالي عرفانة شو بدي أقول لك، أنا آكلة همك. آكلة همي يا أم زكي؟ آكلة همي بتقومي بتخبي علي وبتحرميني من الأجر والثواب؟ صحيح أنا وجوزي وضعنا على قدنا، بس نحن أحسن من كتير عالم، وبنعرف بالأصول ومنساعد الدراويش، لأنه ما بيحس بالفقير إلا الفقير مثله. بس انتو هيك من يوم يومكم بهالحارة تحسونا أقل منكم ومساكين.